السلام عليكم إخواني وأعزائي التلاميذ. إن شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا تتمة ديال درس تفاعلات الأسطرة والحلمأة. كنا ديجا بديناها، إن شاء الله هذا هو الجزء الثاني من هذا الدرس ديال تفاعلات الأسطرة والحلمأة. قبل ما نبدا الدرس نتمنى إن شاء الله ديروا اشتراك في القناة وتدعمونا بمشاركة الفيديو مع أصدقاء ديالكم لكي تعم الفائدة. وكذلك كيف ديما تنقول لكم تاخذوا الدفتر ديالكم فين تديروا الدروس ديال الانترنت وتتبعوا معنا مختلف مراحل ديال الدرس. ونتمنى ان شاء الله الى عندكم اي اقتراح او اي ملاحظه مرحبا بها باش نحسنوا من الفيديوهات القادمه ان شاء الله. اذا اخواني التلاميذ، كيف ما شفنا في الدرس ديال تفاعلات الأسطرة والحلمأة الجزء الاول، اللي ما شافوش خصو ضروري يشوف الجزء الاول باش يفهم تتمه الدرس. كنا شفنا في الجزء الاول تعريف ديال الأركانات اللي كنتو ديجا شفتوها في السنة الأولى بكالوريا، وشفنا كذلك مجموعة الكحولات، وقلنا مجموعة الكحولات باش كتميز بمجموعة الهيدروكسيل OH. يعني ديما ملي غنشوفو OH غنقولو هذه مجموعة الكحولات. شفنا الصيغة الإجمالية ديالها وشفنا كذلك التسمية ديالها. حبذا التلاميذ اللي ما شافوش الجزء الاول ضروري يشوفوا الجزء الاول باش يتبعوا معنا الجزء الثاني. اذا نتمم الدرس. دابا ان شاء الله غنشوفوا التتمه ديال المجموعات اللي عندكم في هذه السنه. اذا شفنا مجموعه الكحولات، دابا ان شاء الله غنشوفوا مجموعه اخرى الا وهي مجموعه الاحماض الكربوكسيليه. اذا الفقره الثالثه فين بقينا؟ ثالثا مجموعه الأحماض الكربوكسيلية. دابا إن شاء الله غنشوفوا مجموعة الأحماض الكربوكسيلية. إذا ألف الصيغة العامة للأحماض الكربوكسيلية. إذا نمشيو دابا نشوفوا الصيغة العامة للأحماض الكربوكسيلية. كما شفنا الكحولات تتميز بال OH، الأحماض الكربوكسيلية باش كتميز. إذا المجموعة المميزة للأحماض الكربوكسيلية. المجموعة المميزة للأحماض الكربوكسيلية أو المجموعة الوظيفية. المجموعة الوظيفية شنو هي؟ هي هذه COOH أو هاد الصيغة COOH. إذا حنا ملي غنشوفو هاد المجموعة أو هذه غنقولو هذه مجموعة الأحماض الكربوكسيلية اللي كتسمى مجموعة الكربوكسيل، كتسمى مجموعة الكربوكسيل. وهذا الكربون اللي مرتبط بها كيتسمى الكربون الوظيفي، يسمى بالكربون الوظيفي. الصيغة الإجمالية للكحولات، الصيغة الإجمالية للأحماض الكربوكسيلية. الصيغة العامة لمجموعة الأحماض الكربوكسيلية شنو هي؟ هي RCOOH أو نكتبو بهذا الشكل RCOOH. وكما شفنا في الجزء الأول R عبارة عن جذر الكيل. ناخذ مثال، مثلا CH3 COOH أو مثلا CH3 CH2 COOH
أو نكتبو على هذا الشكل، على هذه الصيغة CH3 CH2 COOH. هذه هي الصيغة العامة ديال مجموعة الأحماض الكربوكسيلية. دابا شنو الصيغة الإجمالية؟ دابا غنشوفو كيفية تسمية الأحماض الكربوكسيلية. إذا الفقرة الثانية باء تسمية الأحماض الكربوكسيلية. كيف نسمي الأحماض الكربوكسيلية؟ بنفس الطريقة اللي شفنا في الجزء الأول، كيفاش كنسميو الألكان، كيفاش كنسميو الكحولات، بنفس الطريقة غنشوفو كيفاش غنسميو الأحماض الكربوكسيلية. شنو كنا كنديرو بالنسبة للكحولات؟ كنا كناخدو اسم الألكان ونضيف إليه اللاحقة أول. بالنسبة للأحماض الكربوكسيلية تقريبا نفس الطريقة. إذا كناخدو اسم الألكان ونضيف إليه في البداية حمض وفي النهاية ويك. مثلا الألكان عندنا هو الميثان، غنقولو حمض الميثانويك. عندنا الإيثان، غنقولو حمض إيثانويك، وهكذا دواليك. إذا أعيد، كناخدو اسم الألكان ونضيف إليه في البداية كلمة حمض وفي النهاية اللاحقة ويك للدلالة على الأحماض. إذا نسمي الأحماض الكربوكسيلية انطلاقا من الكربون، انطلاقا من اسم الألكان الموافق لها، بإضافة كلمة حمض في البداية، في بداية الاسم، ثم نضيف اللاحقة ويك إلى نهاية الاسم. من الأحسن غناخدو مثال. ناخدو مثال، أمثلة. مثلا عندنا CH3 COOH، أو هاد الصيغة بنفس الطريقة CH3 COOH. أنا تنفضل هاد الصيغة اللي باقي راه مبتدئ في الأسماء. إذا شنو؟ إذا أعيد، كنفضلو هاد الصيغة. علاش؟ لأنها سهلة في التسمية، وملي غنتمرنو ممكن نخدمو بأي صيغة بغينا، إما هاد الصيغة ولا هاد الصيغة. إذا كيفاش غنسميو؟ بنفس الطريقة اللي كنا كنديرو الكحولات، كناخدو أطول سلسلة كربونية تحتوي على الكربون الوظيفي. إذا هنا شنو الكربون الوظيفي؟ هو هذا، وهذه سلسلة خطية. إذا غناخدو أطول سلسلة. إذا باينة هذه هي أطول سلسلة، ها هي. إذا شنو قلنا؟ كناخدو أطول سلسلة كربونية. إذا أول خطوة نأخذ أطول سلسلة كربونية. الخطوة الثانية بالنسبة للكحولات، كنا تنديرو الترقيم السلسلة الكربونية بحيث يأخذ الكربون الوظيفي أصغر رقم. نتمنى تشوفوا الجزء الأول. هنا نفس الطريقة، ولكن هنا الترقيم إجباري، يعني الترقيم إجباري غنبداوه من الكربون الوظيفي. إذا الترقيم إجباري. إذا هذا هو واحد وهذا هو جوج. أعيد، بالنسبة للكحولات كان عندنا الشرط ديال الترقيم هو أن يأخذ الكربون الوظيفي أصغر رقم، بينما في الأحماض الكربوكسيلية الترقيم يكون إجباري، يعني نبتدئ الترقيم انطلاقا من الكربون الوظيفي. إذا السلسلة الرئيسية هي هذه. شحال كان من كربون؟ فيها جوج. شكون اللي عنده جوج؟ هو الإيثان. إذا تنديرو إيثان. وشنو قلنا؟ شنو قلنا في القاعدة؟ بإضافة كلمة حمض. إذا نضيف حمض،
ثم إضافة اللاحقة ويك. إذا نقولوا حمض إيثانويك بكل سهولة. إذا حمض الإيثانويك. إذا شنو هي القاعدة أو الخطاطة ديال التسمية؟ شنو هي؟ تناخذ السلسلة الرئيسية. إذا اسم السلسلة الرئيسية، وقلنا السلسلة الرئيسية هي فيها بزاف ديال الكربونات. في البداية نضيف كلمة حمض، وفي النهاية كنزيدو ويك. بحال دابا اللي شفنا في هذا المثال حمض إيثانويك. ناخذ مثال آخر، مثال ثاني. CH3 CH3 COOH. إذا قلنا أول خطوة شنو هي؟ نبحث عن أطول سلسلة كربونية. إذا من البديهي هذه أطول سلسلة كربونية، إما ناخذ هذه السلسلة صحيح، علاش فيها 1 2 3، وكذلك ناخذ هذه السلسلة اللي بالأخضر، ولكن من الأحسن باش تسهل علينا القراءة غناخذ السلسلة اللي بالأحمر. قلنا الترقيم، هنا الترقيم إجباري انطلاقا من الكربون الوظيفي. إذا هذا هو 1، هذا 2، هذا 3. شكون عنده 3 ديال الكربونات؟ هو البروبان. إذا غنقولوا اسم السلسلة الرئيسية هو بروبان. ضروري خصنا نعرفوا كيفاش كنسميو، حيت ضروري خصنا نعرفوا كيفاش كنسميو الألكانات. يعني انطلاقا من الصيغة نصف منشورة تلقاو التسمية، لأن الصعوبة في كاينة ملي كيعطينا الاسم وحنا خصنا نلقاو الصيغة نصف المنشورة. أعيد، خصنا ننتبهوا كيفاش كنسميو الحمض انطلاقا من الصيغة نصف منشورة، حيت العكس شوية قاصح. كتكون عندنا السلسلة، كتكون عندنا التسمية وحنا خصنا نلقاو الصيغة نصف منشورة. بمعنى إلا انت ضبطتي كيفاش من الصيغة نصف منشورة تلقى التسمية، راه ساهل عليك من التسمية تلقى الصيغة نصف منشورة. دابا حنا كنضبطو كيفاش انطلاقا من الصيغة نصف منشورة نلقاو التسمية. إذا قلنا أول حاجة هي اسم السلسلة الرئيسية. ولكن شنو بقات لي هنا؟ بقات لي الميثيل. شنو بقى لي؟ الميثيل. الميثيل فين جا؟ في الجوج. إذا غنقولو جوج ميثيل، غنقولو جوج ميثيل. إذا شنو قلنا في البداية؟ غنزيدو حمض وفي النهاية غنزيدو ويك. إذا شنو هي التسمية؟ هي حمض جوج ميثيل بروبانويك. إذا الصيغة الإجمالية أو الخطاطة الإجمالية باش نسميو الحمض شنو كنديرو؟ أعيدوها، كناخدو اسم السلسلة الكربونية كنسميوها، غنلقاو ألكان، غنلقاو مثلا بوتان، بروبان، إيثان، ميثان، هيكسان. هذه اسم السلسلة الرئيسية. غنزيدو عليها ويك، وغنزيدو موضع الجذور الألكيلية، موضع واسم الجذور الألكيلية. بحال مثلا جوج ميثيل، 3 ميثيل، جوج إيثيل، بلس في الأخير حمض. إذا هذه الصيغة الإجمالية، هذه هي الصيغة الإجمالية ديال التسمية. تنديرو اسم السلسلة الكربونية، تنضيفو ويك، وتنضيفو موضع واسم الجذور الألكيلية اللي بقات ليا، ثم كلمة حمض. ناخذ مثال ثالث. مثال ثالث CH3 CH3 COOH. وقلنا هذه يمكن نكتبوها على هذا الشكل COOH. حنا كنفضلوا هذه الصيغة لأنها سهلة في التعامل. شنو قلنا أول خطوة اللي خصنا نديرو؟ نبحث عن أطول سلسلة كربونية. نبحث عن أطول سلسلة كربونية.
إذا هي هذه. علاش فيها 1 2 3 4؟ اللي خدا هذه تي صحيح، اللي بالخضر تي صحيح. علاش فيها 4؟ ولكن اللي خدا هذه خطأ، اللي بزرق خطأ. علاش؟ حيت فيها 3. إذا السلسلة الصحيحة قلنا هي اللي بالأحمر لأنها سهلة في القراءة. إذا شو قلنا؟ الخطوة الأولى هي اختيار أطول سلسلة كربونية، احنا لقيناها. الخطوة الثانية شنو هي؟ ترقيم السلسلة انطلاقا من الكربون الوظيفي. هذا هو الكربون الوظيفي. إذا 1 2 3 4. هنا الترقيم إجباري، خصنا نبداو من أطول سلسلة كربونية. الخطوة الأخيرة شو قالت لنا؟ الجذور. قالت لي هذا CH3 هو الميثيل CH3. إذا التسمية غنسميو السلسلة الرئيسية 1 2 3 4. شكون عنده 4؟ هو بوتان. إذا بوتان. غنزيدو ويك، قلنا نضيفو اللاحقة ويك في نهاية الاسم. شو قالت لي؟ قال لي ميثيل في الجوج وميثيل في 3. إذا نقولو 2 3 ثنائي ميثيل. وفي الأخير غنديرو كلمة الحمض وغنقولو حمض 2 3، يعني أن ميثيل جا في الجوج وميثيل جا في 3. إذا حمض 2 3 ثنائي ميثيل بوتانويك. هذه هي التسمية ديال الكحولات، هذه هي التسمية ديال أحماض الكربوكسيلية. بغيت نشير لواحد الإشارة. مثلا كون عندي هنا في الجذور كون عندي 2 ميثيل وعندي الإيثيل 3 إيثيل. هنا من الأحسن خصنا نسبقو الإيثيل، ما نقولوش 2 ميثيل 3 إيثيل. خصنا نقولو 3 إيثيل 2 ميثيل. علاش؟ خصنا نحترمو ترتيب الحروف الأبجدية. عندنا A B C D E G K L M، عندنا I عاد M. إذا خصنا نسبقو I ميثيل ثم ميثيل. إذا نتمنى تكون الفكرة واضحة. إلا عندنا جذور بزاف بحال مثلا عندنا إيثيل وميثيل، خصنا نبداو بالحروف الأبجدية الترتيب ديالهم. إذا خصنا نسبقو I اللي هو الإيثيل، عاد نسبقو M اللي هو الميثيل، وماشي الموضع. نسبقو الحروف الأبجدية. 3 إيثيل عاد نقولو الميثيل. نتمنى تكون الفكرة واضحة. نزيد مثال آخر. مثال الرابع CH3 CH3 CH CH3 CH3 COOH. قلنا هنا هذه هي الصيغة، ممكن نكتبوها هكا، ممكن نكتبوها بهذا الشكل. نتمنى ديروا بوز الفيديو فكروا فيها شوية عاد عطيوني الجواب. إذا نتمنى تكونوا توصلتوا للجواب. إذا نسميوها على بركة الله. كيفاش غنديروا التسمية؟ أول خطوة غنديروا كيف قلنا هي نختار أطول سلسلة كربونية التي تضم الكربون الوظيفي. إذا نبداو. إذا ناخذ هذه السلسلة هي هذه. علاش؟ حيت هي فيها بزاف، فيها 1 2 3 4. اللي خدا هذه اللي بزرق حتى هي صحيح، حتى هي فيها 4. ولكن اللي خدا هذه اللي بالخضر خطأ. علاش؟ فيها 3. إذا شنو هي أطول؟ هي فيها 4. كاين اللي غيقول لي غناخدو هذه اللي بالزرق، هذه الأفقية. خطأ. علاش خطأ؟ لأنها لا تضم الكربون الوظيفي. إذا هذه السلسلة هذه اللي بالزرق خطأ. علاش؟ لأنها ما كتضمش الكربون الوظيفي.
إذا قلنا السلسلة اللي مزيانة هي السلسلة اللي بالأحمر. الترقيم إجباري. الخطوة الثانية الترقيم إجباري انطلاقا من الكربون الوظيفي 1 2 3 4. إذا شكون اللي عنده ربعات ديال الكربون هو البوتان. البوتان. وغنديرو ويك للدلالة على الحمض. شنو بقى لنا آخر؟ بقاو ليا 3 ديال الجذور اللي بالخضر. بقى لي هذا لاصق في 3 وبقى لي هذا CH3 لاصق في 2 وبقى لي هذا لاصق في 2 كذلك وبقى لي هذا CH3 لاصق في 2 كذلك. إذا شحال عندي من جذور؟ 3 CH3 CH3 CH3. حنا عارفين CH3 اللي عنده سي هو الميثيل، المشتق ديالو هو الميث. حنا عارفين اللي عنده سي واحد هو الميثان، الجذر ديالو هو الميثيل. إذا CH3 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 شنو هي؟ هي الميثيل. شحال كاين من الميثيل؟ 3. إذا إلا كانوا جوج غنقولوا ثنائي ميثيل، كانوا 3 غنقولوا ثلاثي ميثيل تري ميثيل. ولكن جوج فين كاينين؟ في الجوج، واحد كاين في 3. إذا غنقولوا جوج 3. إذا عندنا واحد في الجوج وواحد في الجوج وواحد في 3. إذا جوج ثلاثي ميثيل. ثلاثي ميثيل. وشنو بقات لنا؟ نضيفو كلمة حمض. ها هي. إذا حمض جوج 3 ثنائي ميثيل بوتان ويك. نمشيو مثال آخر خامس CH3 OH C2H5 CH2 CH3. نتمنى ديروا بوز الفيديو افكروا فيه عاد عطيوني الجواب. إذا نعطي الجواب. إذا شو قلنا أول خطوة هي اختيار أطول سلسلة كربونية. غناخدو هذه اللي بالأحمر. شحال فيها؟ فيها 1 2 3 4. اللي خدا اللي بالخضر، اللي خدا اللي بالزرق خطأ فيها 3. واللي خدا اللي بالخضر هذه حتى هي صحيح. علاش؟ 1 2 3 4. هنا كاين جوج الكربونات CH2. إذا اللي خدا اللي بالخضر صحيح واللي خدا اللي بالأحمر صحيح. حنا غناخدو اللي بالأحمر. علاش؟ لأنها واضحة. إذا شنو هي أطول سلسلة؟ هي اللي بالأحمر. الرقم 1 2 3 4. قلنا الترقيم إجباري انطلاقا من الكربون الوظيفي. إذا شكون عنده 4 هو البوتان. البوتان. نضيف لاحقة ويك. بوتان ويك. شنو بقات ليا؟ بقى لي C2H5 اللي هو الإيثيل. في اللاصق في الجوج. وبقى لي CH3 اللي هو الميثيل في اللاصق في الجوج. شنو قلنا؟ عندنا جوج جذور إيثيل وميثيل. شنو قلنا حنا؟ كنسبقو الحروف الأبجدية يعني بالترتيب ديالهم. غنسبقو إي عاد إم. إذا غنقولو جوج إيثيل جوج ميثيل. إذا جوج إيثيل جوج ميثيل. ونضيف كلمة حمض. ها هي. نتمنى إن شاء الله تعاودوا هذه الأمثلة باش تضبطوا طريقة تسمية الكحول تسمية الأحماض انطلاقا من الصيغة نصف المنشورة. إذا هو إن شاء الله في الامتحانات غادي يعطيوكم الصيغة نصف منشورة وانتوما غتعطيو التسمية. دابا إن شاء الله غنشوفو العكس.
غنشوفوا العكس، يعني غادي نعطيك انا التسميه وتعطيني صيغه نصف المنشوره. اذا اعيد بالقاعده. القاعده شنو قلنا؟ كنديروا اسم السلسله الكربونيه، اسم السلسله الكربونيه. شنو كنزيدو هنا؟ ويك. شنو كنزيدو هنا؟ موضع واسم الجذور الألكينية، ونضيف كلمة حمض. إذا غنقولو حمض موضع واسم جذور الألكينية، وخصنا نحترمو ترتيب الحروف الأبجدية إي إم، المهم أ بي سي دي، اسم السلسلة الكربونية، ونضيف اللاحقة ويك. ناخدو مثال السادس: حمض جوج ميثيل بروبانويك. إذا هنا خصنا نعطيو الصيغة نصف منشورة، ولكن ماشي بطريقة عشوائية، خصنا نتبعو واحد الخطوات باش نلقاو الصيغة نصف المنشورة والجواب ديالها يكون صحيح. إذا ما خصناش نعطيو الجواب بصفة عشوائية، إذا خصنا نتبعو واحد الخطوات باش الجواب ديالنا يكون دقيق. إذا أول خطوة شنو قلنا؟ خصنا نحددو السلسلة الرئيسية. السلسلة الرئيسية يعني الألكان الرئيسي اللي هو البروبان، هو اللي حداويه. شو قلنا حنا؟ تنديرو الحمض الكال ويك. إذا الرئيسية هو الألكال بروبانويك. بروبان شحال عندو؟ 3 سي سي سي. شو بقات لينا؟ بقات لينا ويك والحمض، ها هي الدلالة ديالها او اش. أعيد. أول خطوة تنمشيو للسلسلة الرئيسية اللي هي شنو؟ اللي هي بروبان. تحطو سي سي سي. بقات ليا حمض، بقات ليا ويك، إذا هي او اش، او اش. شو بقات ليا؟ جوج ميثيل اللي بزرق، جوج ميثيل، الرقم 1 2 3. هنا الترقيم إجباري انطلاقا من الكربون الوظيفي. إذا جوج ميثيل فين كاين؟ في الجوج، إذا ها هي سي اش 4. لاباس علينا مع الصيغة نصف منشورة. خصنا باش تكون الصيغة مشبعة خصنا نكملو بليزاج. الكربون حنا قلنا عندو 4، إذا هنا عندو 1 خصو 3 باش يكمل 4. هذا عندو 2 خصو 2 باش أعتذر. الكربون الثاني عندو 1 وعندو 1 وعندو 1، عندو 3 خصو 1 باش يكمل 4. وهذا الكربون الأولاني راه ديجا مشبع. نزيدو مثال آخر. مثال السابع: حمض جوج ثنائي ميثيل بروبانويك. حمض جوج ثنائي ميثيل بروبانويك. إذا قلنا أول خطوة اللي كنديرو شنو هي؟ تنمشيو للسلسلة الرئيسية. إذا أول خطوة تنمشيو للسلسلة الرئيسية اللي هي شنو؟ اللي هي بروبانويك. اللي هي شنو؟ البروبانويك. إذا ها هو بروبانويك عنده 3، 1 2 3. شو بقات لينا؟ ويك والحمض. إذا ها هي او اش. درنا حمض، درنا أركان، درنا ويك ديالنا. شو بقات ليا؟ جوج ثنائي ميثيل، يعني عندنا جوج ديال الميثيلات اللي هما سي اش 3 فين لاصقين؟ في الجوج. إذا 1 2 3. إذا ها هو سي اش 3 وها هو سي اش 3. شو بقات لينا دابا؟ بقات لينا نكملو بليزاج باش تكون سلسلة مشبعة. إذا هذا شحال عندو؟ الكربون الثالث عندو 1 خصو 3 باش يولي مشبع. الكربون الثاني مشبع، عنده 1 عنده 1 عنده 1 عنده 1. وكذلك بالنسبة للكربون الأولاني ديما تيكون مشبع. نزيدو مثال آخر. الثامن:
حمض الميثانويك. حمض الميثانويك. حمض الميثانويك عنده من الكربون، عنده واحد. نتمنى ان شاء الله ديروا بوز للفيديو وانتم تعطيوني صيغه نصف المنشوره هكا باش تكون افاده اكثر. اذا قلنا حمض الميثانويك. الميثانويك عنده من كربون، عنده واحد. ها هو. شو بقات ليا؟ حمض ويك اللي هي شنو؟ OH. هنا ما كاينش جذور، عندي ميثان، ما كاينش جذور. باش نكملوا السلسله باش تكون مشبعه خصنا نزيدوا ليه اش. هذا هو الصيغه نصف منشوره ديال الميثانويك، او نكتبوا على الشكل HCOH. الى هنا اخواني التلاميذ نكون قد انهينا مع الفقره الثالثه من درس الاسطره والحمأه اللي كتعلق بالمركبات اللي كتعلق بالاحماض الكربوكسيليه. شفنا الصيغه الاجماليه ديالها، وشفنا المجموعه الوظيفيه ديالها، وشفنا طريقه التسميه. نتمنى ان شاء الله تعودوا هذه الفقره باش تجيكم الفقره المواليه ان شاء الله في المتناول وما تلقاوش فيها صعوبه. اذا شفنا جوج مجموعات رئيسيه، شفنا مجموعه الكحولات ومجموعه الاحماض الكربوكسيليه. في الحصه القادمه سنتمم باقي المجموعات المقرره بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريا. اذا ما تنساوش في الاخير الاشتراك والاعجاب بالفيديو ومشاركه الفيديو مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده. دمتم في رعايه الله والى اللقاء.